السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا وسهلا بكم في قناة غذاؤك علاجك. الشبع قد يسبب المعصية. لقد قال ذو النون عليه السلام: ما شبعت قط إلا عصيت أو هممت بمعصية. وقد ورد عن سلمان وأبي جحيفة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن أكثر الناس شبعا في الدنيا أطولهم جوعا في الآخرة. قال الطبري: غير أن الشبع وإن كان مباحا فإن له حدا ينتهي إليه، وما زاد على ذلك فهو سرف. وقد أباح الله لنا ما هو حلالا طيبا وغير ضار بنا عقليا وجسديا، وحذرنا الله عن اتباع الشيطان، لأن كل معصية لله فهي من عمل الشيطان، وكذلك في الإسراف في الطعام. وقال الله تعالى: يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. وإليك وصفة شوربة الدجاج والخضار الصحية. المكونات: صدر دجاج خالي من العظم مقطع إلى قطع صغيرة، كوبان من القرع العسل الأحمر مقطع، كوب زهرة مقطعة، حبة كوسة مقطعة، نصف كوب فاصوليا خضراء، عود كرفس مقطع، حبة بطاطا صغيرة مقطعة، جزرة مقطعة، بقدونس ونعناع للتزيين، رشة ملح بحري خشن حسب الذوق. طريقة التحضير: أضيفي ماء في طنجرة صغيرة واتركيه حتى يغلي، ثم أضيف الدجاج واتركيه يغلي لمدة ربع ساعة. أضيف الخضار المقطعة واتركيها حتى تنضج. ارفعي الخضار من الطنجرة واخلطيها في الخلاط، ثم أعيديها إلى الطنجرة مع الدجاج مرة أخرى، وأضيف القليل من الماء إذا لزم الأمر. رش النعناع والبقدونس عند التقديم، واستمتعي أنت وأفراد أسرتك. شكرا لمتابعتكم، من فضلكم اشتركوا في قناتي وتابعوني غدا بفيديو جديد. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وصلاتنا ودعاءنا وسائر أعمالنا.